بالمناسبة باسمي وباسم اصحابي نحب نشكرهم وان شاء الله يسامحونا على les défaites اللي عملناهم، يظهر لي des défaites خايبين. الحقيقة عملنا volume de jeu باهي وكورنا كوره، لكن الحظ ما كانش معنا. الحمد لله اليوم ال réussite حضر في ماتش اليوم، برشا تعب وبرشا صيام والحمد لله الحقيقة فرحنا جمهورنا الكبير اللي جاي. ان شاء الله نوعدهم ب les deux matchs الجايين وباش ندخلوا بلاي اوف ان شاء الله في راحة ان شاء الله تاني. برشا نقاط ايجابية كما زوز اهداف متنوعة في التسجيل، انت تكور لاري عمل لك grand match، زهير ذويدي prestation باهيه، ثالث بونت ياسين الشماخي، l'apport نتاع خليفة العيفه، رامي البدوي في البنك اليوم. صحيح، يظهر لي قوتنا في groupe نا اليوم، الناس كل يد واحده. هاو ماتش اليوم الحقيقة نتاع قلب، نتاع رجله، يظهر لي كنا حاضرين sur tous les plans. كيما قلت لك، مازال قدامنا برشا خدمه، ساقينا في القاع وقدامنا 6 points مهمين. عندنا déplacement جرجيس، توا نتوي صفحة ماتش مستير، قلت ربي ماتش مستير، ماتش جرجيس نكونوا حاضرين ونجيبوا 3 points ان شاء الله. منذ لحظات المدرب في ندوه الصحفية احمد خليل un prétendant في rassemblement المنتخب جوان، علاش لا un retour؟ واحد يخدم على روحه، كهو، ان شاء الله كيما قلت لك واحد يخدم على روحه وديما ساقيه في القاع وديما يقول ما زلت ما عملت شيء. يظهر لي برشا ناس تستنى فيا. c'est vrai que رجعت في وسط saison، قاعد نخدم، مازلت ناقص شوية physiquement، ان شاء الله نخدم في ال côté هذه وان شاء الله جمهور ال club ما يرى مني كان خير ان شاء الله.